الاخطاء في الافلام والسينما مليانه كتير جدا حتى في السينما العالميه، ولكن الغريب ان احنا لو ركزنا في الافلام المصريه اللي احنا بنحبها اللي شفناها اكتر من 100 مره بنكتشف انها فيها غلطات، وطول الفتره اللي فاتت دي ما كناش واخدين بالنا منها. لا يعني انا في القائمه بتاعت النهارده دي انا جايب افلام لاحمد حلمي اللي هو ممثلي المفضل، وفيلم لكريم عبد العزيز ولاحمد مكي، وافلامهم دي اعتقد متربيين عليها احنا يعني، فازاي ما خدناش بالنا؟ مع ان ممكن المخرج او صناع العمل ساعتها ما كانوش عارفين يناموا بسبب الغلطات دي، اللي هو يا نهار ابيض نعالجها ازاي دي. وفي اخطاء بتبقى موجوده في اغلب الافلام بسبب الراكور، ولو في حد مش عارف يعني ايه الراكور، الراكور ده هو الحاجه الثابته المتصله في كذا مشهد. يعني لو انا لابس طاقيه دلوقتي ما ينفعش لما الكاميرا تتحرك وتيجي كاميرا من زاويه تانية الاقي ان الطاقيه مقلوعه كده، احنا كده الشوت باظ، لان دي حاجه بتفصلك انت كمشاهد. والغلط الراكور بتلاحظ اكتر لو الحاجه اللي فيها غلطه كبيره، يعني مثلا انسان كامل لبسه متغير هتاخد بالك، بس ممكن ما تاخدش بالك لو الشخص ده مش هو اللي بيتكلم. يعني لو في البطل بيتكلم والشخص اللي قدامه ما بيتكلمش في غلطه في الراكور مش هتاخد بالك لانك مركز مع البطل. ما علينا، يعني انا مش جاي اتريق الحلقه دي، بل بالعكس ده انا جاي عايز اشجع الناس اللي بتعمل افلام مستقله زي حالاتي كده ما يزعلوش ان هم بيلاقوا غلطات في افلامهم. ده شريف عرفة عنده افلام فيها غلطات، فركز مع نجاحات فيلمك اكتر من السقطات او الغلطات اللي عملتها. طيب نبدا باول فيلم معانا وهو فيلم اكس لارج. فيلم اكس لارج فيه غلطه ما خدناش بالنا منها واحنا بنتفرج، مع ان الفيلم ده انا شفته كتير قوي يا جدعان. يعني المشهد اللي قصدي عليه هو لما كان قاعد في بيت انعام سالوسة، وانعام سالوسة كانت قاعده تتكلم معاه بشعرها من غير اشارب او حاجه، وهي بتقوم بتلاقي ان في اشارب عليها. انا قايمه اصلي المغرب لحسن بالشكل ده هتفوتني. دي حاجه ما حدش خد باله منها، يعني انا بالنسبه لي انا ما خدتش بالي منها بصراحه. انا كل ده لقيته بس من على النت، اللي هو انا كنت مستحيل افكر ان الافلام اللي انا متربي عليها وبشوفتها 500 مره الاقي فيها غلطه زي دي، اللي هو انا كنت ازاي ما خدتش بالي. فانت استحاله تاخد بالك من الغلطه دي وانت بتتفرج على الفيلم ده، الا لو انت انعام سالوسة. ليه بقى؟ لان انعام سالوسة وهي بتتفرج على الفيلم هي مش بتتفرج زينا قاعده بتركز مع احمد حلمي لما يتكلم او دنيا سمير غانم، لا لا لا، كذا انعام سالوسة لما تتفرج على الفيلم بتركز مع نفسها. وده بيحصل معانا احنا برضو لما بنيجي نمثل في اي حاجه حاجات مستقله، يعني بنركز مع نفسنا، فتكتشف ايه ده في غلطه يا معلم هنا. لا ما حدش هياخد باله لان انت ما كنتش محور المشهد. احنا كنا مركزين مع احمد حلمي في المشهد ده لما بيدي رياكشنات وان هو احرجته وبتزعق له، فاهم؟ المشكله ان ده مش مشهد بس الوحيد اللي من اكس لارج، لا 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 لا, لا. في مشهد تاني من اكس لارج بس ده بقى مريب. يعني ده انا اعتقد اللي فات ده غلطه بتحصل مع اي حد، انما الغلطه دي بقى انا مش عجباني. ليه بقى؟ في راجل ظاهر ماسك المايك، يعني الراجل ده موجود كده تحت في الخباثه ومكانه غريب جدا عشان يمسك المايك. طب ايه ده؟ دي غلطه بالنسبه لي، ما اعرفش ازاي ما خدوش بالهم منها. كانوا ممكن يغيروا الكادر او الشوت ده حاجه تانية، لان او يعملوا زوم شويه بحيث يشيلوا الراجل ده، بس ممكن يكونوا ما خدوش بالهم، ما اعرفش ازاي. اللي هو انت بتعمل ايه يا اسطى هنا؟ انت إيه اللي جابك؟ والفيلم ده انا ما خدتش بالي من حاجه زي كده خالص، مع اني عامل مراجعه للفيلم، يعني شفته كذا مره في حياتي وشفته مخصوص لما كنت بعمل مراجعه للفيلم. ممكن تروح تشوف الفيديو ده من اكتر فيديوهات اللي جايبه فيوز عندي في القناه. خلي بالك ده بيبين قد ايه الفيلم حلو، لان حتى بعد ما عرفت الغلطات دي حسيت اللي هو عادي، يعني ما قللش من نظرتي للفيلم، لان الفيلم دي حاجات تقنيه عادي بتحصل في معظم الافلام، حتى في الافلام العالميه في هوليوود اللي هي الناس بتبقى صارفه ملايين. يا عم ده جيم اوف ثرونز يا عم كانت بتشرب من بتاع المقاطعه ده اللي هو ستاربكس، انتوا مجانين. ده طبعا واخدين فلوس، يعني ده جيم اوف ثرونز ده مش هيعمل غلطه زي دي يعني استحاله. قبل ما يدخل على الفيلم التاني والغلطه الجايه انزل اعمل لايك وسبسكرايب كده وتابعني على الانستجرام، بنزل ستوريات كتير. ممكن تشارك في الجزء التاني من فيديو الاخطاء وتبعت لي انت اخطاء شفتها. في غلطه في فيلم واسلامات، انت متخيل الغلطه بقى يا باشا ايه؟ ان الفيلم فيه معركه وبتاع وناس بتجري وكده، وده المفروض في ايام زمان، ولو ركزت شويه كده هتلاقي ان في ميكروباص مش عارف ده كان بيحمل ده رايح في رايح الجاهليه ولا رايح العصر الاسلامي، انا مش عارف. دي بتبقى غلطه كبيره جدا، يعني ممكن يكون المشهد ده اصلا مكلف مش هينفعوا يشيلوه وصعب اصلا تلاحظ. يعني انت مش هتكون اكيد مركز مع الميكروباص اللي في اخر الكادر ورا، بس في ناس بتركز. انا هحاول احط لينكات للناس برضو ايه اللي جايبه الاخطاء دي، ان ده بص فيلم المفروض في العصر ايام زمان، فانت ما ينفعش ده ميكروباص، دي حاجه متقدمه جدا. وفي فيلم تاني بقى لاحمد مكي في غلطه كبيره برضه، وده فيلم انا شفته كتير جدا
متربيين عليه. فيلم لا تراجع ولا استسلام، هو غلطه بسيطه بس برضو يعني ما بحبش الغلطه دي. يعني بالنسبه لي غلطات الراكور عادي متفهمها، انما غلطه ان مايك يكون ظاهر من فوق وهم بيتكلموا دي اعتقد بقى صناع العمل او المخرج والمونتير ما خدوش بالهم اصلا ان في مايك ظاهر، ان دي حاجه زي كده لو خدوا بالهم منها كانوا هيغيروها بشوت تاني. الا بقى لو المخرج ما كانش مصور غير شوت واحد، يعني مثلا خد مثلا الجمل الحواريه دي لونج ولما جه يصورها ميديان ما صورش المشهد الحواري ده الاول تاني، فهنا ممكن يقع في هذا الفخ. وطبعا عمرك ما هتاخد بالك من المشهد ده اكيد يعني 100% لو انت في السينما يعني او حتى بتتفرج في البيت. انت يعني مين هيبص على اخر الكادر فوق في السقف الا بقى لو انت مش مركز اصلا، وفيلم زي ده صعب يخليك ما تركزش. واكتر الافلام اللي بتخليك تاخد بالها من اخطائها وانت بتتفرج للمشاهده الاولى ده بيكون بسبب سوء الفيلم، ان هو خلاك مش مركز اصلا في القصه، في واحد بيموت وانت قاعد بتركز لي في الراكور وتقول لي مش عارف في طياره فوق وما دخلتش في فده بسبب ان الفيلم هو ممل فخلاك بقى تقعد تركز بقى في حاجات تانية. انما في الافلام اللي احنا كنا بنتكلم عليها دلوقتي دي صعب خالص، بنسبه 99% استحاله تجيبها وانت بتتفرج للمشاهده الاولى. انما بقى في فيلم ابو علي دي تاخد بالك منها عادي وانت بتتفرج في السينما، لانها غلطه بالنسبه لي كبيره. ليه بقى يا معلم؟ لان في السينما هتاخد بالك لان الشاشه كبيره، لان كريم عبد العزيز بيتكلم مع منى زكي وفجاه في راجل ظاهر وماسك المايك، راجل ظاهر بس هو مضلم، يعني هو ده اللي خلانا ما ناخدش بالنا ان هو النور مش جاي عليه، ولكن ستيل غلطه. يعني انت لو دخلت اتفرجت على الفيلم دلوقتي هتلاقي ان الراجل ده لسه قاعد موجود، هو أنا مش عارف ايه اللي انا بقوله ده، يعني اكيد هيفضل موجود، هيروح فين؟ بس بجد غريبه ان شوت زي ده المفروض كانوا ممكن يغيروه عادي، لان هم اوريدي في كذا لقطه قبلها ما كانش موجود الراجل ده وكان الكادر مختلف شويه، انما هنا لا، الراجل بقى ظاهر والدنيا جميله، يعني هو ده انسان كامل ظاهر. فانا ما اعرفش ازاي ما خدناش بالنا منه. يعني انا شفت الفيلم ده كتير برضه بس ما خدتش بالي. فكره انا عامل مراجعه عن فيلم ابو علي، ممكن تروح تشوفه لو عايز. واعتقد لو انت كنت في السينما في فيلم ابو علي ممكن تاخد بالك من الغلطه دي، ان الشاشه كبيره جدا فانت هتاخد بالك. بس الغلطات دي بتبقى زي السحر. ليه؟ لان الساحر بيخليك تركز مثلا مع ايده الشمال وهو بيعمل الخدعه البصريه بايده اليمين، فده اللي بيحصل في الغلطات. انت مركز مع كريم عبد العزيز بيتكلم او منى زكي بتتكلم والغلطه دي هنا في اخر الكادر، فانت ايه اللي هيخليك تبص اصلا في الحته دي؟ ولو انت بتتفرج على فيلم وشاغل بالك بالغلطات فانت يعني انت بتعذب نفسك، ويعني انا مش عارف انت جاي ترخم على نفسك بقى مش جاي تتفرج على القصه. فالغلطات دي تثبت لك ان مفيش اي عمل فني مهما كان كنت بتحبه او اتفرجت عليه 500 مره ان هو ما فيهوش غلطات. والغلطات دي ممكن تكون بسبب اهمال اي شخص ما من الفيلم او بسبب حاجه خارجه عن ارادته، لان انت في التصوير ما بتبقاش شاغل بالك قوي بالحاجات دي. اي نعم الراكور ده ليه وظيفه شخص ما بيبقى ماسكها ودي شغلانه مهمه جدا، بس الله اعلم بقى ايه الغلطه دي بتبقى بسبب مين، لان التصوير بيبقى يوم صعب جدا على اي صانع افلام، والمخرج نفسه يبقى شاغل دماغه بكذا حاجه تانية في الدنيا اساسا. بقى ممثل عايز يقول له اتكلم ازاي، والراجل النجار يقول له الباب ده عايزه لونه عامل ازاي، والاضاءه مدير التصوير جاي يقول له اعملها ازاي، فالمخرج بيبقى دماغه مليانه بحاجات كتير. فممكن لو هنلوم المخرج على غلطات زي دي هيبقى على ان هو ليه ما وظفش ناس تساعده في حاجه زي كده، غير كده ان هو بيروح يمنتج الفيلم هو بيشوفه 500 مره اكتر واحد من بقيه صناع العمل. ولكن حاجه زي كده تخلينا ما نحس ان هو قشطه. لو انت صانع افلام وبتعمل افلام مستقله فتحس ان الموضوع عادي بقى، ده انا غلطان وانا عامل فيلم ميزانيه صفر او ميزانيه يا عم 10000 جنيه 5000 جنيه، حاجه رقم طبعا ده لا شيء بالنسبه للسينما بجد. فبتزعل لما يكون في غلطه، تحس ده انا فاشل مش عارف ايه، حين ان بقول لك ناس صارفه ملايين وعندها الغلطات دي. في غلطه في فيلم ولاد رزق برضه دي اعتقد دي غلطه مش عايز اقول كبيره بس ممكن تكون من اكبر الحاجات اللي في الفيديو ده، لان ايه كان كريم قاسم المفروض سيد رجب قطع له صباعه، حلو، في اللقطه اللي بعدها كادر جايب صباعه كامل. فدي غلطة. ليه بقى؟ غلطة بالنسبة لي لا تغتفر، لأن أنت عملت كلوز على الإيد وعلى صباع على حاجة معينة إحنا خلتنا نركز معاها، فبعد كده أنت جايب كت على شوت تاني أو لقطة تانية والصباع كامل، فأنت كده مش مركز بقى، أنت كده مش صايع، أنت بتغلط وأنت قاصد بقى، أنت مش فارق معاك لأنك أنت خلتنا نركز على حاجة زي كده. فبس ده اللي خلاني إيه أتضايق بس شوية من ولاد رزق، ولكن برضو أنا شفت الفيلم ساعتها ما خدتش بالي من أي حاجة. ولكن حاجه زي كده برضو زي ما بقول ان الكمال في السينما او الكمال في الافلام دي حاجه مستحيله. حتى اشهر الافلام في الهوليوود هتلاقيها فيها ايه غلطات زي كده تشجعك اغلط يا باشا براحتك، بس اهم حاجه داري على غلطاتك. فبس ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتتابعني على الانستجرام، بنزل ستوريات كتير هناك. ف سلام يا صاحبي.